بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبانا مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بخلود للبؤس والنقام وبات إيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم والنار خامدة الأنفاس من أسفه عليه والنهر ساهل العين من سدمي وساء سفتاء غلت بهيرتها ورد والدها بالغيظ حين غمي كأن بنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من ضرب والجن تهتف والأنوار ساطئة والحق يظهر من معنى ومن كلم أمواسوام فإعلان البشائر لم تسمع وبارقة الإنذار لم تشمي من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المعوج لم يقم وبعد ما عيان في الأفق من شهوب منقلة وفق ما في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يكفو إثر منهزمين كأنهم حربا أبطال أبرهتي أو عسكر بالهسوى من راهتيه رومي نبذا به بعد تسبيهم ببطنهما نبذ المسبه من أغشاء ملتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم